السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماما هدى النهاردة طلعت عشان أتكلم بس عشان أنا بحب الشيف سارة صراحة. إنسانة آه، إنسانة عظيمة وعلى خلق ومتواضعة جدا وإنسانة كويسة جدا. ليه حضرتك يا أستاذة إيمان تتصلي بيها وتقولي لها إيه القرف دوت؟ أولا أنتي كسرتي بخاطر الشيف سارة. تاني حاجة هنتي الأكل اللي هو بيتعمل وديت نعمة ربنا، محدش يقول عليها قرف أصلا. إيه البصارة نعمة جميلة، السبانخ نعمة جميلة، القلقاس نعمة جميلة، كل النعم بتاعت ربنا نعمة جميلة. ليه تقولي عليها قرف؟ ليه تكسري بخاطرها؟ ليه تكسري بخاطرها؟ انت كسرتي بخاطرها، جالها 1000 واحد، جالها 1000 واحد رفع من معنوياتها، اتصلوا بيها كذا واحدة، اتصلت بيها وكذا واحدة رفعت معنوياتها وكذا واحدة جبرت بخاطرها، إلا قصر الخواطر عند ربنا. بصي يعني كبيرة، يعني لا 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 لا، قصر الخاطر ده وحش أوي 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 أوي. ليه كسرتي بخاطرها؟ مش عاجبك البرنامج متفرجيش عليه، يقلبها على اي قناة تانية. اما ما تحرجهاش، ما تكسريش بخاطرها. وكانت عاملة الاكل زي العسل زي الفل، بسم الله ما شاء الله، نضيفة مرتبة، بتعمل الحاجة حلو، بتعملها جميلة جدا، منظمة، انسانة خلوقة، انسانة على خلق كبير، إنسانة كويسة صراحة. محدش شاف منها حاجة، بقالها سنين في البرنامج دوت، بسم الله ما شاء الله، لها شعبية جامدة، لها محبين جدا ولها معجبين جدا. فياريت اللي يتصل يا جماعة يتصل، ما يهنش أي حد، ما يهنش أي حد، إلا قصر الخواطر، إلا قصر الخواطر. فيعني انا من القناه بتاعتي بعتذر للشيف ساره على الاهانه اللي هي حصلت لها من المتصله الاستاذه ايمان. انا بعتذر لك بالنيابه عن اي حد هانك، وانتي انسانه غاليه علينا كلنا، وانتي انسانه عظيمه جدا، وربنا يجعله في ميزان حسناتك كل اللي بتعمليه ويحسن ما بين ايديك دايما يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.